في القران مذكور الذي لديه علم من الكتاب. تحدثوا على العلم parce que كاين بزاف la vidéo اللي فاتت قال لك كيفاش راك تتحدث على المعجزه، قلت باللي علم ساتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك، بمعنى انه قبل ما تغمض عينك. هنا يتحدثوا بزاف على السفر عبر الزمن ولا الانتقال الاني. نعرف القصة باللي الهدهد راح قال له باللي اتيتك من سبأ بنبأ يقين، لقيت باللي واحد القوم تمتيك يعبدوا الشمس. ايا سيدنا سليمان كان في العرش تاعو، في القصر تاعو، مع الحاشية تاعو، كلش فيهم الجن، فيهم العفاريت، فيهم البشر. قال لهم شكون يجيب لي العرش تاعها، العرش تاع بلقيس. هدر واحد من العفاريت. العفريت هو اقوى مخلوق في الجن، الجن عنده مراتب، العفريت هو القوي فيهم كامل. قال له بلي انا اتيك به قبل ان تقوم من مقامك هذا. قال له راك تشوف الاجتماع تاعنا هذا، انا نجيب لك العرش تاعها قبل ما تنوض منه. موراها نطق واحد اخر. في القران مذكور الذي لديه علم من الكتاب. وهنا نتحدثوا على العلم parce que كاين بزاف la vidéo اللي فاتت قال لك كيفاش راك تتحدث على المعجزه، قلت باللي علم يمكن تفسيرها بالعلم parce que انا ذكرت باللي.